Hello، وين تلقاو الشميسه تلقاوني انا، وين تلقاو الشميسه. يا محليها الشمس. كنت مانيش خارجه من الدار اليوم خاطر صبحت قريش يوجعوا مسكرين، مانيش في forme حسيلو. يا اخي كي خرجت حسيت روحي تفرهدت malgré مريضه. الحقيقة انا لاحظت اللي قعدت الدار ياسر ياسر دبرمني. كان لقيتوني مانيش في كرهبتي في الدار راكشه، راني عامله mini dépression. الحاسيل وخارجه باش ناكل حاجة انا وصبري وجدان وعلي وهديل، نفس اللي ريتهم في story البارح نتاع صبري. و voilà، من بعد باش نمشي l'agence، عندي خدمه، ومن بعد نروح للدار.